بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في حالة الجز. وانا بدور على شرايب لقيت لفة عجيبة وقلت والله افكها الاول معكم. والله عجيبة يعني شوية، ما اعرفش هل كده باينة معاكم. بسم الله بسم الله بسم الله. ما الذي يوجد بداخلها؟ والله بدأت اخاف، والله بدأت اخاف. بسم الله بسم الله. الله اكبر. بسم الله. الله، والله بدأت أخاف، والله بدأت أخاف. يعني ربطات عجيبة غريبة. بسم الله. الله أكبر. بسم الله. الله أكبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين، ما عرفش، ومكفولة، مكفولة. يعني ربطات عجيبة. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. والله يعني الأسحار والأشكال مختلفة، وممكن الله أعلم يعني، بس ما أعرفش ديت إيه. هل يكون داخلها شيء؟ يكون حاطينه لأن بيكون لها عين هنا أتذكر بس كده. بس اللي عنده تفسير لهذا الشغلة يقول لنا الله يبارك فيكم. لاقيها مدفونة في بحر الفنطاس بالمنظر ده، شايفين كده؟ لا إله إلا الله. طب والخيط ده يعني معناه إيه؟ الخيوط هذه المربوطة بشكل غريب شوي. وليش حاطين هذه جوزة الهند؟ سبحانك الله، الله أكبر، الله أكبر. يعني والله العظيم. يلا الله ينجي الناس. خلنا يمكن الخيوط دي لما نقطعها يصير شيء. بسم الله. الله أكبر. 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 الناس أبدعت وتفننت في شغلات الله أعلم بها. واللي عنده تعليق على هذه الأشياء يعني يقول لنا الله يبارك فيكم. خلنا نكسر هذه بعد، بس هذه كسرها صعب، هذه كسرها صعب. الله أكبر. ونشوفكم على خير في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكسرها بعدين إن شاء الله. السلام عليكم.